السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم المرشد السياحي خالد النهدي من اندو فور عرب. حلقة اليوم راح تكون مميزة. احنا الآن في واحدة من أكبر مصانع الفحم في اندونيسيا. طبعا المصنع هذا متخصص في فحم الشوي. راح نتعرف مع بعض في الحلقة هذه على طريقة أو مراحل إنتاج الفحم. لكن قبل ما نبدأ في حلقتنا لهذا اليوم أتمنى منكم أنكم تسوون اشتراك وتفعلوا زر التنبيه. وعشان لا نطول في الكلام خلونا نبدأ نقول بسم الله. أول مرحلة من إنتاج الفحم هي نشارة الخشب. بعد ما يخلطونه بالطريقة هذه يودونه للسير اللي تشوفونه الآن، ويمشي لفوق يوزع نشارة الخشب الناعم والخشن. طبعا ينزل من المسار هذا أو من الأنبوب هذا إلى الفرن. طبعا هذا الفرن هو اللي ينشف الخشب من رطوبة الموية. بعد كذا يتم توزيعه إلى المكابس الحرارية، بعدها تطلع الشكل السداسي اللي احنا نعرفه. في المرحلة هذه طبعا لسه ما بعد انتهى أو صار صالح للاستعمال. تيجي المرحلة الثانية إدخال الفحم الخام إلى الفرن. هذه الآن جاهزة إنها تدخل للفرن. طبعا تجلس في الفرن من 12 إلى 14 يوم. عدد الأفران في هذا المصنع ما يقارب 106 فرن. كل فرن من الأفران هذه يستوعب 3 طن و800 كيلو جرام. بعدها طبعا يحطون الفحم هذا بعد ما يخرجونه طبعا تترتب في صناديق وجاهزة للتصدير وللاستعمال. واحلى شيء انه في صدفه حلوه، لاحظت انه في شخص كذا شكله اوروبي ما ادري ايش وضعه. راح نتعرف مع بعض على الرجال هذا اذا كان هو عميل ولا لا، واذا كان هو عميل راح نساله بعض الاسئله كنوع من اللقافه يعني، ونشوف تقييم المصنع هذا وش بيقول عنه. مشينا حصلنا طبعا هالامريكي ما ادري جنسيته، الحين راح نتعرف عليه. طبعا هذا شفته قبل شوي دخل وانا قاعد اصور، فلقافه مني ابغى استفسر عن بعض الاستفسارات عن المصنع هذا. What's your name? Philippe. Talk to the people. Your name? Philippe? Philippe, South of France. Salam alaikum. Where are you from? South of France. طبعا اخونا فيليب من فرنسا الجنوبية. Okay. You are business with this factory? Yeah, since the beginning, 3 years ago. Yeah. 3 years ago. 3 years ago. Always come here like every 2 or 3 months, yeah, to make containers. Okay. What about this factory? Is very serious. Product is very good. You know, the charcoal is very good and they last longer than other factories that I try around. You know. Okay. You are exported. Exported. Where is your export? This South of France. You know, around the Mediterranean, where people use barbecue in the summer. Very popular, also in Italy and clients also in Spain. How long you work charcoal? Me, maybe 10 years, yeah. 10 Maybe years, 10 years, around 10 years, yeah. Maybe before this factory, do you have another factory's quality is good, or you see this quality is very better? Yeah, I work with other people, but I have problems, you know, quality always different and sending was long and so I was looking for a new opportunity. Even I find this factory very good. Yes, You know. okay. Always working with them now. Yes, yes. The charcoal is the quality of the charcoal. Quality, very good density and lasts longer, you know, in the fire. That's what
That's what Okay. maybe shows this fish factory. Okay, And the okay. quality, you know, always the same. Not one day like this in 3 months. Okay, you know, okay. Regularity, Same. regularity, yeah. يس. طبعا من خلال النقاش او الاسئله اللي بيني وبين فيليب اتضح انه صار له اكثر من 10 سنوات هو شغال في المجال هذا، وكان يدور من مصنع الى مصنع، فكان يحصل بعض المصانع اللي هو جودتها المره هذه تكون كويسه، المره الثانيه تكون سيئه، لكن بعد ما حصل المصنع هذا تقريبا صار له 3 سنوات على كلامه او سنتين والله اني ناسي. طبعا يقول المصنع هذا جودتها مره ممتازه، واحنا ان شاء الله ما ندور الا على شيء كويس للناس اللي تبغى تبدا في مجال الفحم. الحلقه هذه طبعا مختصره، لكن اتمنى انها نالت اعجابكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معاكم اخوكم المرشد السياحي خالد النهدي من اندو فور عرب.